بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد وصلنا بفضل الله تعالى إلى المحاضرة 86 من علم السيرة النبوية، ولا نزال مع الباب الثالث من كتاب السيرة، وهو عنوانه ادعوا إلى سبيل ربك، البعثة النبوية المطهرة والعهد المكي. ووصلنا إلى الفصل الرابع من هذا الباب، والفصل الرابع هذا هو المرتبة الرابعة من مراتب الدعوة، وهي إنذار العرب قاطبة. وانتهينا من المرحلة الأولى ودخلنا إلى المرحلة الثانية، وهي التي تتمثل في رحلة الطائف وما تبعها حتى الهجرة النبوية إلى المدينة. وقد وصلنا بفضل الله تعالى ضمن هذا الفصل إلى المبحث الرابع، وهو عرض النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام على القبائل والوفود. وكان آخر ما تكلمنا عنه هو لقاؤه صلى الله عليه وسلم برهط الخزرج. وقد بينت في المحاضرة السابقة ما المقصود برهط الخزرج أو 6 نفر الخزرجيين، وبينت ما امتاز به الأنصار عن غيرهم من القبائل، وهو أنهم أحسنوا الجواب، أحسنوا الرد على النبي صلى الله عليه وسلم، وتحققت لهم المنعة والحماية والقوة، ونالوا فوق ذلك الاصطفاء من الله عز وجل. ثم انتقلت بعد ذلك إلى الكلام عن وقت مجيء هذا الوفد أو هؤلاء الرهط، فبينت أنهم جاءوا في موسم الحج من العام 11 أو 12 من البعثة النبوية المطهرة، وهذا هو نفس العام الذي كانت فيه وفاة أبي طالب، وكانت فيه أيضا رحلة الطائف. وقلت إن النبي صلى الله عليه وسلم لقي هؤلاء النفر في نفس الليلة المباركة التي خرج فيها صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر وعلي رضي الله عنهما، ولقي في هذه الليلة من قبائل العرب ذهلا وشيبان ابن ثعلبة. ثم في الموسم التالي، وهو سنة 12 أو 13 من البعثة، كانت بيعة العقبة الأولى. ثم في موسم الحج من العام التالي، وهو العام 13 أو 14 من البعثة، كانت بيعة العقبة الثانية. وبعد ذلك بشهرين تقريبا في صفر كانت الهجرة النبوية المباركة إلى المدينة، وذلك في سنة 14 أو 15 من البعثة، وهذه هي السنة الأولى من الهجرة. لماذا نقول 14 أو 15؟ لأننا كما قلنا العهد المكي فيه احتمالان فيما يخص عدد السنين، إما أنها 13 سنة و6 أشهر، أو 13 سنة إلا 6 أشهر. إذا نحن في هذا المبحث ندرس تسلسل لقاءاته صلى الله عليه وسلم بالأنصار حتى الهجرة المباركة، وبالتالي نكمل الآن بمشيئة الله تعالى لقاءه صلى الله عليه وسلم برهط الخزرج، لننتهي منه وننتقل إلى ما بعده إن شاء الله. والسؤال هنا: ما هي تسمية رهط الخزرج؟ نريد أن نعرف كيف يسمى هذا الرهط في كتب السيرة. النبي صلى الله عليه وسلم لقي 6 نفر من الخزرج، وبالمناسبة فالعرب كانت تسمي الأنصار كلهم بالخزرج، أوسهم وخزرجهم. يعني نحن نعرف أن الأنصار في المدينة كانوا قبيلتين كبيرتين، إحداهما الأوس والأخرى الخزرج، ولكن العرب من باب التغليب كانت تسمي الأنصار كلهم بالخزرج.
أقول: ما هي تسمية هذا الوفد في كتب السيرة وروايات السيرة؟ أقول: يأتي ذكر هذا اللقاء في روايات السيرة فيقال أحيانا رهط من الخزرج، أو نفر من الأنصار، أو نفر من الخزرج، أو الستة نفر الخزرجيين والأوسيين. طيب، ثم بعد ذلك تأتي الرواية في كتب السيرة على ذكر التفاصيل دون أن تسمي هذا اللقاء بيعة. يعني يقولون رهط من الخزرج، نفر من الخزرج، لقي النبي صلى الله عليه وسلم نفر من الخزرج، ولا يسمون هذا اللقاء بيعة. ولكن أبو عمر بن عبد البر رحمه الله، وهو أحد أئمة الحديث والفقه فمن أعلام القرن الخامس الهجري، كان له شأن آخر، فهو رحمه الله يسمي لقي النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الوفد، يسميه بيعة العقبة الأولى، ثم يأتي بعد ذلك إلى بيعة العقبة الأولى فيسميها البيعة الثانية، بيعة العقبة الثانية، ثم يأتي بعد ذلك إلى بيعة العقبة الثانية فيسميها بيعة العقبة الثالثة. إذن هو يجعل بيعات العقبة ثلاث، وهذا خلافا للمشهور. فالمشهور عند يعني المصنفين في السيرة أن لقي النبي صلى الله عليه وسلم بالوفد لا يسمى بيعة، وأما البيعة التي كانت بالعقبة فهي بيعة العقبة الأولى ثم بيعة العقبة الثانية. وهذا ليس معناه أن أبا عمر بن عبد البر قد أخطأ في تسميتها بيعة، يجوز أن نسميها بيعة، ولكن نحن لن نسميها بيعة أثناء كلامنا حتى لا يحصل اللبس. فالمشهور عند مصنفي السيرة أن بيعة العقبة الأولى هي التي كانت بعد لقاء النبي صلى الله عليه وسلم بوفد الأنصار أو بالستة نفر الخزرجيين، ولكن تسميتها بيعة من جهة الشرع لا يوجد أي إشكال فيه. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين. إذا مضمون هذه الآية هو الإسلام. فإذا جاء إنسان إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليسلم على يديه ويتعهد بهذه الأمور ألا يشرك بالله شيئا، وعلى أن يلتزم بأوامر الإسلام ويتجنب ما نهى عنه الإسلام، فهذا في حد ذاته اسمه بيعة. ولذلك سماه الله عز وجل في كتابه العزيز بيعة، فقال: إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا، الآية. فلا يوجد إشكال أن يسمى هذا اللقاء بيعة، ولكن نحن لن نسميه بيعة منعا لحصول اللبس والاختلاط. طيب، السؤال التالي: كم كان عددهم وما أسماؤهم؟ أقول أولا الصواب والله أعلم أنهم كانوا 6 نفر. هذا هو ما رواه ابن إسحاق عن عاصم بن عمر بن قتادة، وعاصم بن عمر بن قتادة كما سبق مرارا من أعلام السيرة النبوية ومن أئمة التابعين. روى عاصم بن عمر عن أشياخ من قومه، وبينت فيما سبق أن الراجح أنهم صحابة. روى قصة هؤلاء الرهط الخزرجيين وفي آخرها قال: ثم انصرفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعين إلى بلادهم قد آمنوا وصدقوا، وهم فيما ذكر لي 6 نفر من الخزرج. طيب، هؤلاء ال6 نفر كما بينا ذكرهم عاصم بن عمر بن قتادة عن أشياخ من قومه، وهؤلاء الأشياخ كما قلنا الراجح أنهم صحابة. ولكن بعض روايات ابن إسحاق تذكر هذا الكلام أو هذا العدد من كلام ابن إسحاق وليس من روايته عن عاصم بن عمر، ولكن يعني دائما أو كثيرا ما تختلف الرواية عن ابن إسحاق، فتارة تنقل من قول ابن إسحاق وتارة تنقل بإسناد ابن إسحاق عن شيوخه، فهذا لا إشكال فيه ولا لبس فيه، لأن ابن إسحاق يجوز أنه كان يحدث بالحديث أكثر من مرة، فيقول لتلميذه هذا فيما ذكر لي هم 6 نفر، ويقول لتلميذه ذلك حدثني عاصم بن عمر عن أشياخ من قومه أنهم 6 نفر. فتعدد صورة الرواية لا يحدث أي إشكال، فطالما جاءت رواية صحيحة عن ابن إسحاق أنه نقل هذا العدد عن عاصم بن عمر عن أشياخه من الصحابة، يكون هذا العدد صحيحا ولا إشكال فيه. طيب،
يؤكد أيضا عددهم أن عكرمة القرشي مولى ابن عباس، وعكرمة هذا من أكابر تلاميذ ابن عباس رضي الله عنهما، كان من أئمة الحديث والتفسير والمغازي، ويعني من يعني صلابته في تفسير القرآن أن سعيد بن المسيب وهو أكبر التابعين ومن كبار التابعين رحمه الله كان شديد الاحتراز في التفسير، فكان إذا سئل في التفسير سكت كأن لم يسمع، ولكنه مع ذلك كان يحيل على عكرمة فيقول سلوا الذي يزعم أنه لا يخفى عليه شيء منه، يعني من التفسير أو من تفسير القرآن. إذن عكرمة كان صلبا في التفسير وكان إماما. وهذه الطبقة حتى تكون عندنا دراية، طبقة أواسط التابعين وكبار التابعين لم يكونوا يفسرون بالرأي، فإذا جاءك التفسير عن أحد من هذه الطبقة فخذه وأنت مطمئن، لأنهم كانوا شديدي الاحتراز في تفسير القرآن، ما كانوا يفسرون بالرأي. فإذا جاءك عنهم التفسير سواء كان هذا التفسير يتعلق أيضا بالمغازي أو بالفقه أو بغيره، طالما أنه تفسير للقرآن وليس له معارض فخذه وأنت مطمئن. من هذه الطبقة عكرمة ومجاهد وسعيد بن جبير وسالم بن عبد الله بن عمر وغيرهم. طيب، عكرمة رحمه الله يقول في تفسير قوله تعالى واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. انظروا كيف يفسر هذه الآية، يقول أتى النبي صلى الله عليه وسلم 6 نفر من الأنصار فآمنوا به وصدقوه. إذن المقصود بهذه الآية واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، المقصود بهذه الآية هو بداية مجيء الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم وما تبع ذلك، وبداية مجيئهم هو هذا اللقاء الذي جمع بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين 6 نفر من الأنصار فآمنوا به وصدقوه. وهذا التفسير رواه عبد الرزاق في تفسيره. طبعا نحن نعرف الإمام الكبير عبد الرزاق بن همام الصنعاني، له كتاب عظيم في الحديث اسمه المصنف، وله كتاب عظيم في التفسير اسمه تفسير عبد الرزاق. طيب، للتنبيه رواية عكرمة أيضا وقع فيها الخطأ الذي وقع في رواية الأئمة الثلاثة موسى بن عقبة والزهري وعروة، حيث ذكروا الوفد وذكروا بعده مباشرة بيعة العقبة الثانية، ونسوا أو أغفلوا بيعة العقبة الأولى التي كانت 12 رجلا لقوا النبي صلى الله عليه وسلم بالعقبة، وهي التي كان فيها عبادة بن الصامت، وسيأتي تفصيلها بمشيئة الله. أيضا يعني يؤكد هذا العدد رواية الشعبي، وقد سبق وأن تكلمنا عنها، وقد رواها أبو نعيم في دلائل النبوة. وأما أسماؤهم فمن شرف المسلم أن يتعرف على أسماء هؤلاء الصحابة الذين حملوا الإسلام إلى قومهم، وبارك الله عز وجل في دعوتهم لقومهم، ففشى الإسلام في المدينة بسبب دعوتهم، ويعني صارت المدينة بعد ذلك دار إيواء ونصرة ومنعة للإسلام وأهله. فأولا من بني النجار، بنو النجار هؤلاء هم أخوال النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، منهم أبو أمامة أسعد بن زرارة. أبو أمامة أسعد بن زرارة. طبعا أسعد بن زرارة هذا كما سيأتي بيانه كان من أكابر الصحابة على صغر سنه، كان شابا في ذلك الوقت ولكنه كان من أكابر الصحابة، وكان من أسبقهم وأشجعهم، وقد توفي رضي الله عنه ورحمه الله، توفي في بداية العهد المدني كما سيأتي إن شاء الله. إذن أولا من بني النجار أبو أمامة أسعد بن زرارة. وهذه الأسماء الطيبة الجميلة هي التي ينبغي أن يسمي بها المسلمون في واقعنا المعاصر، لأننا فوجئنا بأسماء ما أنزل الله تعالى بها من سلطان، ليس لها معنى لا في اللغة ولا في الشرع، والمقصود من الاسم أصلا أن يتيمن به،
يعني مثلا النبي صلى الله عليه وسلم سمى ابنه إبراهيم، ومعلوم أن خليل الرحمن عز وجل اسمه إبراهيم، ونبينا أيضا صلى الله عليه وسلم خليل الرحمن. إذن التسمية تكون باسم نبي من الأنبياء تيمنا أن يكون هذا الولد على خطى هذا النبي من الصالحين، أو تيمنا بمعناه. وأما هذه الأسماء التي نجدها في واقعنا المعاصر لا تحمل لا معنى لغوي ولا تيمنا بشيء من أسماء الصالحين، فهذا والله من البلاء الذي ابتليت به الأمة، حتى فوجئنا في واقعنا المعاصر أن الناس يسمون بأسماء الكفرة والعياذ بالله، نسأل الله تعالى السلامة والعافية. أيضا من بني النجار عوف ابن الحارث ابن رفاعة، عوف ابن الحارث ابن رفاعة، وعوف هذا هو عوف ابن عفراء، أمه اسمها عفراء، عوف ابن عفراء. طيب، أيضا من بني زريق بن عامر رافع الصحابي الجليل، رافع بن مالك ابن العجلان، رافع ابن مالك ابن العجلان. ومن بني سلمة ابن سعد قطبة الصحابي الجليل، قطبة بن عامر ابن حديدة. ومن بني حرام ابن كعب الصحابي الجليل عقبة ابن عامر ابن نابي، هؤلاء 5. والسادس من بني عبيد ابن عدي، وهو الصحابي الجليل جابر ابن عبد الله، جابر بن عبد الله ابن رئاب. وجابر بن عبد الله ابن رئاب غير جابر بن عبد الله ابن حرام الذي له روايات كثيرة في السيرة النبوية. جابر بن عبد الله ابن رئاب هذا كان من المبايعين في بيعة العقبة، وكان من وفد الأنصار أيضا. سنسمع اسمه أيضا في بيعة العقبة الأولى، وسنسمع اسمه إن شاء الله في بيعة العقبة الثانية. هذا من المبايعين. وأما جابر بن عبد الله ابن حرام هذا أبوه عبد الله بن حرام الذي استشهد في غزوة أحد، وكلمه الله عز وجل كفاحا فقال: يا عبدي تمن علي أعطك، الحديث إن شاء الله كما سيأتي بيانه في غزوة أحد. ابنه جابر ابن عبد الله، وأول مشاهده مع النبي صلى الله عليه وسلم، غزواته مع النبي صلى الله عليه وسلم، هي غزوة حمراء الأسد بعد غزوة أحد كما سيأتي بيانه. بعض الروايات تذكر في هؤلاء 6 تذكر معاذ ابن عفراء مكان عقبة ابن عامر، تذكر معاذ بن عفراء مكان عقبة ابن عامر. ولكن طبعا معاذ بن عفراء هذا من أبطال الصحابة ومن شبابهم الأبطال كما سيأتي بيانه في قصة غزوة بدر بمشيئة الله. ولكن الصواب هو عقبة ابن عامر، هذا هو الأوثق في هؤلاء 6. إذن عرفنا أسماء هؤلاء 6. السؤال التالي: أسرد قصة لقاء النبي صلى الله عليه وسلم برهط الخزرج. أقول: سأجمع لك قصتهم من رواية التابعي الجليل عاصم بن عمر مع رواية الأئمة 3 وهم موسى بن عقبة والزهري وعروة ابن الزبير. طيب، أقول: سرد هذه القصة أن النبي صلى الله عليه وسلم لما لقيهم قال لهم: من أنتم؟ قالوا: نفر من الخزرج. فقال صلى الله عليه وسلم: أمن موالي يهود؟ يعني هل أنتم من حلفاء اليهود في المدينة؟ لأن الأنصار حالفوا اليهود وعايشوهم في المدينة، وقد هاجر النبي صلى الله عليه وسلم وهذا الحلف موجود، وقد وادع الرسول صلى الله عليه وسلم اليهود في المدينة وعاش معهم سنين، حتى كانت القبيلة تنقض العهد فيطردهم النبي صلى الله عليه وسلم، وتأتي التي بعدها فتنقض العهد فيطردها النبي صلى الله عليه وسلم أو يعدمهم، وسيأتي بيان ذلك تفصيلا إن شاء الله. قال صلى الله عليه وسلم: أمن موالي يهود؟ يعني من حلفاء اليهود؟ قالوا: نعم. قال: أفلا تجلسون أكلمكم؟ أفلا تجلسون أكلمكم؟ قالوا: بلى. فجلسوا معه فدعاهم إلى الله عز وجل، فأخبرهم صلى الله عليه وسلم خبره،
والذي اصطفاه الله به من كرامته ونبوته، وعرض عليهم الإسلام وتلا عليهم القرآن. كانت هذه سنة النبي صلى الله عليه وسلم في دعوة الناس، يعني يتلطف معهم في الكلام ويتعرف عليهم أولا، ثم يجلس معهم بعد أن يطلب منهم ذلك على وجه لطيف مؤدب، ثم بعد أن يجلسوا يخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم خبره بدون تورية ولا لف ولا دوران ولا انبطاح وانكسار من شرائع الإسلام. هذا الواقع كان يعج بالوثنية، ومع ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يخاطب الناس بتوحيد الله عز وجل مباشرة من غير مهادنة ولا تورية ولا تجميل ويعني تحسين لأمور في الإسلام لم يأتي بها الإسلام أصلا. فكان صلى الله عليه وسلم يخبرهم خبره ويخبرهم باصطفاء الله عز وجل إياه ويخبرهم بنبوته ويعرض عليهم الإسلام ويتلو عليهم القرآن. طيب، فلما سمعوا قوله أيقنوا به واطمأنت قلوبهم إلى ما سمعوا منه. وهذا يدلنا على أن الإيمان منة من الله عز وجل يقذفه الله عز وجل في قلوب من شاء من عباده، فلا يلزم أن كل إنسان تدعوه إلى الله عز وجل يعني يقنع بما تقول. الله تبارك وتعالى يهديه إذا شاء أو يضله إذا شاء، فالهداية بيد الله تبارك وتعالى، وما عليك إلا أن تأخذ بأسباب الهداية. فلما سمعوا قوله أيقنوا به واطمأنت قلوبهم إلى ما سمعوا منه، وعرفوا ما كانوا يسمعون من أهل الكتاب من صفته، لأن الأنصار كما قلنا كانوا مجاورين لليهود في المدينة، واليهود كانوا أهل كتاب، كان عندهم التوراة ومكتوب في التوراة أنه سيبعث نبي في آخر الزمان من صفته كذا وكذا ومن أخلاقه كذا وكذا. فصفة النبي صلى الله عليه وسلم كانت موجودة في التوراة: محمد رسول الله، كما ذكرها عبد الله بن عمرو بن العاص: أنت عبدي ورسولي سميتك بالمتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب في الأسواق، ولا يدفع بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح، إلى آخر صفته صلى الله عليه وسلم في التوراة. فكان اليهود يخاطبون الأنصار الذين كانوا في الجاهلية، كانوا وثنيين، فكانت اليهود تخاطب الأنصار بهذه الصفة، بصفة النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه سيبعث في آخر الزمان وأنهم سوف يتبعون هذا النبي. طيب، إذن الأنصار لما سمعوا دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم عرفوا أنه هو الموجود في التوراة وهذه هي صفته. طيب، إذن عرفوا ما كانوا يسمعون من أهل الكتاب من صفته فصدقوه واتبعوه، وكانوا من أسباب الخير الذي سبب له صلى الله عليه وسلم. يعني هذه يعني المجموعة الستة نفر من الخزرج كانوا من أسباب الخير، لأن الله عز وجل سخرهم لحمل هذا الإسلام إلى قومهم، وسيأتي إن شاء الله مجهودهم في نشر الدعوة في المدينة. طيب، وكان مما صنع الله بهم في الإسلام، يعني من الأسباب التي قدمها الله عز وجل لهؤلاء الأنصار في الجاهلية، كان مما صنع الله بهم في الإسلام أن يهود كانوا معهم في بلادهم، يعني كانت اليهود مجاورة لهم في بلادهم، وكانوا أهل كتاب وعلم. يعني اليهود كانوا أهل كتاب وعلم، عندهم التوراة وعندهم الشرائع وعندهم الوحي، وكانوا هم يعني الخزرج أو الأوس والخزرج كانوا أهل شرك وأصحاب أوثان في الجاهلية، وكانوا قد غزوهم ببلادهم. يعني اليهود غزوا الأنصار ببلادهم فاستوطنوا بلادهم في الجاهلية وجاوروهم وعايشوهم، فكانوا إذا كان بينهم شيء، يعني إذا حصل بين الأنصار وبين اليهود شيء في الجاهلية، ماذا كانت تقول اليهود؟ كانوا يقولون إن نبيا مبعوث الآن، يعني عسى أن يخرج، عسى أن يبعث، قريبا سيبعث، قد أظل زمانه. إيش يعني أظل زمانه؟ يعني الظل هذا عندما يكون ظلك أمامك فتأتي على
صاحبك إذا ظلك يسبقك إلى صاحبك، أليس كذلك؟ ثم تأتي أنت على إثر ذلك. فقوله قد أظل زمان يعني الظل سبق ويوشك هذا الزمان أن يحصل وأن يأتي وأن يبعث النبي صلى الله عليه وسلم. إن نبيا مبعوث الآن قد أظل زمانه نتبعه فنقتلكم معه قتل عاد وإرم. كانت اليهود تتوعد الأنصار في الجاهلية، لأن الأنصار في الجاهلية كانوا أهل أوثان، فكانت اليهود تقول لهم سيأتي هذا الرسول فنتبعه ونقتلكم معه قتل عاد وإرم. طيب، فلما كلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أولئك النفر ودعاهم إلى الله قال بعضهم لبعض يا قوم تعلموا والله إنه للنبي صلى الله عليه وسلم الذي توعدكم به يهود فلا تسبقنكم إليه. انظروا إلى المسارعة والسبق إلى الخير. يا قوم تعلموا والله إنه للنبي الذي توعدكم أو توعدكم به يهود فلا تسبقنكم إليه. يعني هذا هو النبي الذي تتوعدكم به اليهود وتقول لكم إن نبيا مبعوث الآن سنقتلكم معه قتل عاد وإرم. هذا هو النبي فاسبقوا أنتم إليه ولا تسبقكم إليه اليهود فأنتم أحق به وأولى. فأجابوه فيما دعاهم إليه بأن صدقوه وقبلوا منه ما عرض عليهم من الإسلام، وقالوا ليس فقط قبلوا الإسلام في أنفسهم، لا، سيكون لهم همة وعزيمة في نشر هذا الإسلام في بلادهم. فقد كانوا كما قلنا أو كما قالت هذه الرواية مما سبب للنبي صلى الله عليه وسلم من أسباب الخير. قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم قد علمت الذي بين الأوس والخزرج من الاختلاف وسفك الدماء. طبعا كانت المدينة كما قلنا مكونة من فصيلين كبيرين وقبيلتين كبيرتين هما الأوس والخزرج. هاتان القبيلتان من أبناء العمومة، هما أصلا تنتميان إلى قبيلة الأزد اليمنية، أصل الأنصار من اليمن. طيب، الأوس والخزرج هاتان القبيلتان كانت بينهما حرب طاحنة في الجاهلية قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني هذه الحرب وهي حرب بعاث وغيرها من الحروب. حرب بعاث يذكر أنها كانت قبل الهجرة ب5 سنين، فهذا معناه أنها كانت بعد البعثة. وهذه الحرب قتل فيها معظم أشراف القبيلتين، وكان هذا من التمهيد لهجرة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن يعني الواقع أن أكثر الأحيان هؤلاء الأشراف هم الذين يعارضون دعوة الرسل والعياذ بالله. فكما رأينا ما الذي كان يمنع دعوة النبي صلى الله عليه وسلم من الانتشار بمكة؟ أشراف مكة، أليس كذلك؟ أبو جهل وأبو لهب وعقبة ابن معيط والوليد ابن المغيرة وغيرهم من أكابر قريش وأمية ابن خلف وغيرهم كما سبق تفصيل معارضتهم للنبي صلى الله عليه وسلم. إذن كان من الأسباب التي سببها الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم أن وقعت هذه الحرب بين الأوس والخزرج، فقتل فيها معظم أشراف وثروات يعني أكابر هؤلاء القوم، وبالتالي يعني كانت المدينة مهيئة لاستقبال قائد جديد سوى هؤلاء الذين قتلوا. طيب، فالأنصار أو هؤلاء ال6 نفر يقولون للنبي صلى الله عليه وسلم أنت تعرف أن هناك خلافا كبيرا وحربا طاحنة بين الأوس والخزرج، يعني يقولون له لا يصلح أن تأتي إلينا الآن، فدعنا نحن نذهب أولا لنعرض الإسلام، فإذا اجتمع قومنا على الإسلام فحينئذ يصلح أن تأتي، وقد اجتمعوا على الإسلام فيجتمعون عليك بالتالي وتصير لك يعني قوة وقبول داخل المدينة. ولكن لو جئت الآن وهم متحاربون يعني متقاتلون فلن يجتمعوا إليك. وهذا أيضا من حسن سياسة
هؤلاء النفر من الخزرج. إذن انتشار الإسلام أيضا لابد وأن تكون له سياسة، لابد وأن تحسن سياسة نشر الإسلام، ويختار المكان والتوقيت الصالح الذي يدعى فيه الناس، والطريقة، ومن الذي يقدم ليدعوهم إلى الله. كل هذه أمور جزء لا يتجزأ من الدعوة، ونجاح الدعوة مرتبط ومعلق عليها يعني بشكل كبير. طيب، إذن قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: قد علمت الذي بين الأوس والخزرج من الاختلاف وسفك الدماء، إنا قد تركنا قومنا ولا قوم بينهم من العداوة والشر ما بينهم، ونحن حراس جمع حريص، ونحن حراس على ما أرشدك الله به، مجتهدون لك بالنصيحة، وإنا نشير عليك برأينا، فامكث على رسلك، يعني على مهلك، لا يعني تستعجل وتذهب إلى المدينة الآن، فامكث على رسلك بسم الله حتى نرجع إلى قومنا فنذكر لهم شأنك وندعوهم إلى الله ورسوله، فلعل الله عز وجل إن يصلح ذات بينهم ويجمع لهم أمرهم، فإنا اليوم متباغضون متباعدون، وإنك إن تقدم علينا ولم نصطلح لا يكون لنا جماعة عليك. يعني إذا قدمت علينا ونحن في هذا الوضع من الاقتتال والتباغض والتباعد فلن نجتمع عليك، لأننا في نفسنا لسنا بمجتمعين بل متعادين متحاربين. وإنك إن تقدم علينا ولم نصطلح لا يكون لنا أو لا يكن لنا جماعة عليك، ولكننا نواعدك الموسم من العام المقبل، يعني موسم الحج من العام المقبل، فعسى الله أن يجمعهم بك، فسنقدم عليهم فندعوهم إلى أمرك ونعرض عليهم الذي أجبناك إليه من هذا الدين، فإن يجمعهم الله عليه فلا رجل أعز منك. طيب، فرضي النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، ثم انصرفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعين إلى بلادهم وقد آمنوا وصدقوا. طيب، إن شاء الله في المحاضرة القادمة نبدأ أو يمكن أن نأخذ هذه الجزئية حتى نختم بها مبحث الرهط من الأنصار. أقول: ما هو المجهود الذي قام به أولئك النفر في نشر دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ طيب، هؤلاء النفر وعدوا الرسول صلى الله عليه وسلم أنهم سيرجعون إلى المدينة ويدعون قومهم إلى الله عز وجل، ثم يأتون إليه صلى الله عليه وسلم في العام المقبل ومعهم من أجابهم من قومهم ليبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم. فما هو المجهود الذي فعله هؤلاء الستة لما رجعوا إلى المدينة؟ أقول: يحكي بيان ذلك عاصم بن عمر عن أشياخ قومه، وكذلك يحكيه الأئمة الثلاثة في روايتهم. ففيها: فلما قدموا المدينة إلى قومهم ذكروا لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعوهم إلى الإسلام سرا، وأخبروهم برسول الله صلى الله عليه وسلم والذي بعثه الله به، وتلوا عليهم القرآن حتى فشى فيهم الإسلام، فلم يبق دار من دور الأنصار إلا وفيها ذكر من رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو إلا قد أسلم فيها ناس. يعني لا يوجد بيت من بيوت المدينة من الأنصار إلا وقد أسلم فيها بعضهم. طيب، ولما تم ذلك تتابعت الوفود من الأنصار على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيأتيه الرجل فيسمعه ويؤمن به، ثم يعود إلى قومه فيدعوهم وينذرهم حتى فشى الإسلام بالمدينة. يقول جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 10 سنين يتبع الناس في منازلهم بعكاظ ومجنة، وفي المواسم بمنى. طيب، بعكاظ ومجنة يعني في أسواق العرب، وفي المواسم يعني مواسم الحج.
إلى أن قال جابر رضي الله عنه: حتى بعثنا الله إليه من يثرب فآويناه وصدقناه، فيخرج الرجل منا فيؤمن به ويقرئه القرآن فينقلب إلى أهله، يعني يعود الرجل إلى أهله فيسلمون بإسلامه، حتى لم يبق دار من دور الأنصار إلا وفيها رهط من المسلمين يظهرون الإسلام. يعني الأمر وصل إلى أن الأنصار ابتدأوا في إظهار هذا الإسلام. وهذا الحديث رواه أحمد. بذلك نكون قد انتهينا من قصة الستة نفر الخزرجيين. وقبل أن ندخل في بيعة العقبة الأولى، نحن قلنا إن هؤلاء الصحابة وعدوا أن النبي صلى الله عليه وسلم أنهم سيأتوه في العام المقبل، ولكن قبل أن نأتي إلى هذا اللقاء الجديد في العام المقبل وهو بيعة العقبة الأولى، سنأخذ إن شاء الله يعني بعض الكلمات عن الطفيل بن عمرو الدوسي وما كان من شأنه في هذه الأثناء. فإلى المحاضرة القادمة بمشيئة الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.